boli jak w moim serce uletaj, urywkami głataj swobodnie. السلام عليكم. معكم اسماعيل القباس. نتمنى تكونوا مزيانين. دونك من بعد ما شفنا اخر حاجه شفنا في الشابتر 5 لا سيغمونطاسيون اللي قلنا هي داخله في لا باز ديال ولا في لا ديمارش دو ماركتينغ استراتيجيك. اليوم نشوفوا ثاني حاجه في الدياغنوستيك ولا في بلوتو الماركتينغ استراتيجيك اللي هي لو سيبلاج. يعني تنشوفوا لا سيغمونطاسيون مورا تندير لو سيبلاج مورا تندوز لو بوزيشنمون. دونك اليوم ان شاء الله نشوفوا لا بارتي ديال السيبلاج. بالنسبه للو كور ديالنا اليوم ان شاء الله نشوفوا لا ديفينيسيون ديال السيبلاج، لي استراتيجي ديالها، لي كريتير دو شوا دون سيبل. Donc, le ciblage consiste à choisir un ou plusieurs segments par lesquels l'entreprise concentre ses ressources et ses efforts pour l'accompagnement par des pubs. يعني من بعد ما درت لي سيغمون ديالي قسمت المارشي سو فورم دي سيغمون. دابا في تنفيزي على ان سيغمون نخدم. دونك من بعد ما درت لا سيغمونطاسيون تندوز ليطاب الثاني اللي هي السيبلاج. يعني تنسيبلي كونسيست ا شوازير ولا نختار واحد ولا بزاف من هاد لي سيغمون اللي قسمت. دونك مثلا قسمت لو مارشي ا دي جروب مثلا ا بي سي دي. دونك تنختار واش نخدم على ا ولا نخدم على بي ولا نخدم على سي ولا نخدم على دي ولا نخدم على ا و بي ولا نخدم على سي و دي. دونك هذا هو لو سيبلاج. consiste à choisir un ou plusieurs segments par lesquels l'entreprise concentre ses ressources. بالنسبة للاستراتيجي اللي ديال السيبلاج عندنا 3 استراتيجي. اما الاستراتيجي الاولى اللي هي لو سيبلاج انديفيرونسيي ولا السيبلاج ديفيرونسيي ولا سيبلاج كونسونطري. نبداو باول تيب ديال السيبلاج اللي هو لو سيبلاج انديفيرونسيي. Que l'entreprise s'adresse ou vise pour tous les segments un seul même produit. يعني مثلا هاي هو لو مارشي ديالي قسمته دي سيغمون مثلا الموف الزرق لو الحمار والصفر. دونك بالنسبه للو سيبلاج ان ديفيرونسي يعني الشركه ما تتفرقش ما بين هاد لي سيغمون. تقول لك انا لو برودوي انا نعطيه لهاد الموف نعطيه للزرق نعطيه للخضر نعطيه للصفر وانسي دو سويت. Donc, il propose pour tous les segments le même produit. ما تتفرقش ما بيناتهم، تعطيهم نفس البرودوي. بالنسبة لو سيبلاج différencié, l'axe de l'indifférencié. Donc, هنا l'entreprise s'adresse ou cible à chaque segment un produit différent à l'autre segment. يعني مثلا عطيت السيغمون الموفي عطيت واحد لو برودوي ا تعطي لهاد السيغمون اللي بزرق البرودوي بي و انسي دو سويت. كل سيغمون تعطي واحد لو برودوي اللي هو ديفيرون على لوطر سيغمون. بالنسبه للاستراتيجي الثالثه عندي هي لو سيبلاج كونسونطري. هنايا l'entreprise s'adresse à un seul segment. Dans ce cas, l'entreprise utilise la segmentation pour éliminer des segments et concentrer sur certains entre eux. يعني بعد ما درت الديكوباج ديالي ولا كما تنقول لا سيغمونطاسيون ديال المارشي هاي درت سيغمونطاسيون قسمت المارشي ديالي. دابا تنسيبلي واحد السيبلاج اللي هو كونسونطري يعني تنفيزي على هادي ولا هذا ولا عليهم بجوج زعما. دونك تندير هاد السيغمونطاسيون. علاش درت هاد السيغمونطاسيون؟ باش نإليميني هاد لي سيغمون اللي ما عندي ما ندير بهم. دونك تركز على هاد. دونك تنركز على سيغمون واحد عليه تسميو لو سيبلاج كونسونطري. les critères du choix d'une cible. Le choix d'une cible doit être effectué en évaluant pour chaque segment possible. يعني نشوفوا son adéquation avec l'image de l'entreprise, sa comptabilité avec les objectifs de l'entreprise, son attrait et les risques encourus. ونشوفوا عاوتاني pour chaque segment هادشي تنهضر يعني اي سيغمون تنديروا هاد
تنشوفوا هاد لي كريتير باش يكون واحد لو سيبلاج كي بون ومزيان. شوفوا عاوتاني sa taille et sa croissance prévisible ou la probabilité de succès de l'entreprise sur celle-ci. دونك باش نكون عندي واحد السيبلاج اللي هو مزيان و افيكاس خاصني نعتمد على هاد لي كريتير لي 5 كريتير اللي قلت. بون هكا نكون ساليت الشابيتر ديال لو سيبلاج. ان شاء الله موعدنا في الفيديو الجاي اللي غنشوفوا فيه ان شاء الله في الفيديو الجاي لا بارتي الاخرى من ماركتينغ استراتيجيك اللي قلنا اول حاجه شفنا لا سيغمونطاسيون، اليوم شفنا لو سيبلاج، وان شاء الله في لا فيديو الجايه نشوفوا لو بوزيسيونمون. دونك الا عندك شي تساؤل ولا بغيتي تطرح شي سؤال ما فهمتيش شي حاجه في لا فيديو، ما تنساش تخلي لي كومونتير لتحت وما تنساش تابونا في لاشين وشكرا.